رايحين نقدموا اليوم لي كوب. عندنا تيراميسو في ليفيرين، تيراميسو بالقرص. هنايا فاني هذا ديسير شباب وخفيف كنقولوا ويوالم هذا الوقت اللي رانا فيه موسم كنقولوا السخانه. هنايا نحتاجوا لا كريم تاع السيترون، كريمه الليمون. عندنا 150 غرام سكر نبداو بها. عندنا مبشور حبه قارص. نحتاجوا نص كاس تاع عصير القارص. عندنا زوج صفار بيض، عندنا حبه صفار بيض وزوج حبات كاملين. نحتاجوا 60 غرام تاع زبده. هذه هي لا كريم وسيترون. نعاودها باش نعاودوا نمروا للكريمه الزوجه. عندنا 150 غرام سكر، تحتاج الاخت 150 غرام سكر. نحتاجوا مبشور حبه قارص. عندنا نص كاس عصير القارص لو جي دو سيترون. عندنا الصفار حبه بيض وزوج حبات كاملين. ونحتاجوا 60 غرام تاع زبده. نمروا الان للكريمه الماسكاربون تاع الفرماج اللي نحضروا به التيراميسو. هنا نحتاجوا علبه. هنا كاين العلبه تاع 500 تدي الاخت وحده. وعندنا 150 غرام سكر كريستاليزي، 120 سكر كريستاليزي. وعندنا مغرفه لافاني. وعندنا هنا نحتاجوا 4 حبات بيض، 4 حبات بيض كاملين سيباري. من بعد نمروا لطريقه التحضير تاعها كيفاش نديروها. نعاود نذكر بالمقادير تاع لا كريم ماسكاربون. عندنا 500 غرام تاع فرماج تاع اللي نحضروا به التيراميسو، هو ماسكاربون يقولوا له، كاين راه متواجد بزاف في الاسواق. هنا عندنا 120 غرام سكر كريستاليزي. نحتاجوا لافاني، مغرفه تاع قهوه لافاني. ونحتاجوا 4 تاع البيضات. هنا البيضات نسيبارو لو بلون على لي جون. من بعد نمروا لطريقه التحضير هكذا نشوفوا كيفاش نحضروه. عندنا نحتاجوا هنا سيرو. نحتاجوا سيرو فيه 2 كيسان ماء، فيه 100 غرام سكر و100 غرام عصير القرص. هنا نحضروا السيرو اللي نديروه بالسكر والقرص. ونحتاجوا لونغ دو شا، هذوك لي بسكوي اللي مدارين نحضروا بهم التيراميسو، الاخوات كامل يعرفوهم. هذا ما نحتاجوا ونستحق مع الاخير للتزيين. عندنا شويه لي زاموند افيلي، هنا التزيين اختياري. هنا عندنا شويه لي زاموند افيلي اللي نديروهم من الفوق باش نزينوا لي كوب تاعنا. نمروا لطريقه التحضير دروك. طريقه التحضير نبداو بلا كريم وسيترون. هنايا لا كريم تاع الليمون. هنا نحتاجوا هذيك 150 غرام. هي دائما نديروا في كاسرونه، نديروا السكر، نديروا مع هذاك المبشور تاع القارص، ونديروا لو جي دو سيترون، ونديروا البيض كامل. عندنا حبه صفار وزوج كاملين. الزبده نخلوها مع الاخر. هنا نخلطوا كامل بلو فوي. ودير الاخت ديريكتومون فوق النار. هنايا ابتي فو، هنايا ما نزيدوش بزاف النار باش لا كريم تاعنا ما تنحرقناش. هنايا الاخت غير بشويه تخلط كامل هذيك المقادير اللي مديتهم لها غير بالفوي، وراه يتخلط غير بشويه تتشوف لا كريم تاعها بدات تعقد. هنا كي تشوفي لا كريم تاعك عقدت نحيها من فوق النار ونزيدوا لها هذيك 60 غرام تاع الزبده. خلطيها مليح وهكاك سخونه فوتيها في الباسواغ. صفيها باش ما يبقاولكش هذوك لي زيست. كان اللي ما يحبهمش كيما كثره الدراري ما يبغوش هذاك لو زيست، ما كان الكبار اللي ما يحبوش. هنا يصفيه من الاحسن باسكو سيدينا الذوق تاع لو زيست. صفيه وخلي هذاك لا كريم وسيترون تاعك. نرجعوا نمروا الان لا كريم تاع الماسكاربون. هنايا لا كريم تاعنا ندو هذوك 4 بيضات راني مديتهم لكم. ندو 4 تاع الصفار والبلون خليه بجيه. ويا نبداو باللو بلون احسن باسكو عليه من بعد ما نغاديش باش ما نضلوش نغسلوا في لي فويتو. بداي بهذاك لو بلون. عندنا 4 تاع بياض و4 صفار. بداي بالبلون ضربيه مليح وديري له هنايا من الاحسن ديريه سور ان باماري باش نعقموا البيض تاعنا. نعرفوا راه موسم الصيفيتو. هنا ديري ان بول كي نقولوا وديري فيه هذاك بياض البيض وبداي تضربي فيه. ضربي فيه حتى يطلع. كي يطلع مع بلا ما نساو القرصه تاع الملح. هنايا ديري هذاك كي نقولوا كي يطلع البياض البيض نحيه من فوق النار من فوق الباماغي وبداي تعاودي تضربي فيه حتى يبرد شويه وخليه بجيه. هنايا خليه بجيه. ونمروا الان لي جون اللي عندنا هذوك 4 صفار بيض نديروا لهم
مغرفه تاع لافاني، ونديروا هذيك 120 غرام تاع سكر اللي هدرت لكم عليها. هذيك لي جون نضربوهم ثاني بالسكر ولافاني حتى يطلعوا الدوب دو فوليوم. لازم يكونوا كي نقولوا تحصلي على خليط يكون ابيض. هنا كي تشوفي الخليط تاعك ابيض تزيدي له هذاك لو فرomاج. هنا نزيدوا الفرماج، وفي كي ديري لو فرomاج ديري ان زيست دو سيترون ثاني. هنايا مبشور قارص كي ديري لو فرomاج نديرو ان زيست اون ديرني، وخلطي مليح، ومن بعد لي بلون، ومن بعد نرجعوا لهذوك البياض اللي دربناه. هنا بياض البيض ماشي بالباتور غير بيدك، دخلي غير بالسباتوليتو، خلطي كامل هذاك لو بلون مع لا كريم تاع الفرماج، وراكي تحصلتي على هاد لا كريم ماسكاربون، وخليها بجي. نمروا الان لطريقه التحضير تاع هاد لي غامكان. هنايا نجيبوا لي غامكان تاعك اللي متواجدين عندك في البيت، ونجيبوا لونغ دو شا، لي بسكوي اللي مدارين نحضروا بهم لي تيراميسو. هنايا غطسيهم في هذا سيرو، رانا ما حضرناهش، لازم نحضروه كي قدام، لان كي نديروا لا كريم او سيترون نحضروا فاني السيرو تاعنا ونخلوه يبرد هكذا، باش الاخت ما تكونش كي نقولوا مخلطه في الخدمه تاعها. كملي الكريم او سيترون ورجعي للسيرو. هنا السيرو ديري الماء يغلي عادي مع السكر، وديري القارص اللي قلت لك عليه، عندنا 100 غرام في 100 غرام في نص يوطرو 2 كيسان تاع ماء. خليهم يغلوا واحد 10 مينوت ثاني، ما كي نقولوا ما تخليهمش يغلوا بزاف حتى اللي، ونحيهم فوق النار. هنايا يكونوا بردوا، نبداو نجيبوا لي كوب تاعنا، وغطي هذوك لي لونغ دو شا، وغطيهم كامل في هذاك لو سيرو، وسد في ديري طبقه من تحت تاع هذوك لونغ دو شا. نزيدوا فوقها الكريمه الليمون، كريم سيترون طبقه الزوجه، ومن الفوق نديروا لا كريم ماسكاربون من هنايا مام الا عندك التزيين ديري بلا بوش ادوي، ولا ديري غير هكا وش عليه، عمري لي كوب تاعك، واسي ديري لي زامون دي فيلي من الفوق، غطي هذيك الطبقه تاع لا كريم فرماج اللي درناها، وراكي تحصلي على دي كوب شابين كي نقولوا يوالموا هذا الوقت تاع الصيف، ونعرفوا بلي راه سخانه والليم مليح. اللي حضرتهم الاسبوع اللي فات. هنا رايحه نمدهم لها بسرعه. عندنا العجينه تاعنا نحتاجو 250 غرام زبده طريه، نحتاجو نص كاس سكر غلاس، 2 حبات بيض، قرصه خماره غير بين يديك خماره، عندنا مغرفه قهوه لافاني، قرصه ملح، ونلموا العجينه تاعنا عادي بالفرينه. هنا نحتاجو لهاد الحلوى لي تارتولات، عندنا نحتاجو لا كونفيتور معجون تاع المشماش، نحتاجو كاوكاو محمص ومرحي خشين كونكاسي، نحتاجو لي سوريز، ونحتاجو الاموند فيلي ولا كاوكاو افيلي، ونحتاجو العسل. هنا نمروا لطريقه التحضير بسرعه. يلا عندنا العجينه تاعنا، نبداو نخلطوا كامل كما العاده، نضربوا الزبده مع السكر مليح بالباتور، ومن بعد نزيدوا البيض حبه بحبه، ومن بعد نزيدوا لافاني، عندنا القرصه تاع الملح، ونكملوا نلموا العجينه تاعنا بالفرينه. هنا لمي العجينه، هنا كي نقولوا العجينه ما تيبسيهاش بزاف، خليها شويه طريه باش تجينا شابه. نحي منها واحد شويه كي نقولوا واحد الاون بول، وخريها بجيه. هذيك اللي درناها وخريها ديريها في الثلاجه تريح، واللي وخرتيها زيدي لها شويه فرينه، وعاودي لميها وديريها في المجمد. هنايا خلاص كملنا مع الفرينه. كي تريح واحد كي نقولوا واحد ان كاردور ولا، جبدي العجينه تاعك ديريها كرات، وعمري لي مول تاعك لي مول تارتولات، كمليهم كاع كامل، وسيي باش تفونسيهم مليح باش ما يهبطولكش، وخريهم بجيه. هنايا عندنا لي فون تاعنا، نديرو عندنا مغرفه تاع معجون، عندنا كاوكاو، وعندنا لا كونفيتور. هنا ديري من التحت ديري لا كونفيتور، مغرفه تاع كونفيتور، وزيدي ديري المغرفه تاع الكاوكاو. هنايا اللي يكون مدشش غليظ ومطحون، كي نقولوا ما ديريش رقيق وما ديريش غليظ، موين. كملي كامل هادو كاع، عمري لي مول تاعك، ورجعي لهذيك العجينه اللي درتيها في المجمد. هنا عندنا العجينه اللي راهي في المجمد، جبدي لاغاب تاعك اللي يكونوا العيون تاعها غلاظ، ورابيها، رابي ديك العجينه ديريكتومون فوق لي مول. عمري كاع غطي هذيك لا كونفيتور والكاوكاو اللي درتيه، غطي كامل. هنا العجينه ديري ان بون كونتيتي، زعما مليحه، ماشي ديري غير شويه باش تعمر لك لو مول. كملي كامل لي مول تاعك اللي راهم عندك،
ورجعي ديري شويه تاع لي زامون دي فيلي ولا الكاوكاو، هي والاخت كل وحده والمقدور تاعها. اللي عندك كاوكاو ديري كاوكاو، عندك اما لي زامون دي فيلي ديري، وديري نص حبه كرز لي سوريز من الفوق، وراكي مسخنه الفوق تاعك، ديريهم يطيبوا. عندما ما يدوش بزاف طياب، واحد 20 مينوت ولا تشوفيهم بداو يحمروا، طفي من التحت وشعلي من الفوق، شعلي من الفوق حتى يدو ان باك ولا هنايا ما تخليهمش يحمروا بزاف. وراكي موجده العسل تاني، العسل هنا ما تزيدي لها لا ما زهر لا والو، خليها كيما تكون العسل تاعك هكاك سخونين كي تخرجيهم من الفوق، وديري لهم كي نقولوا العسل هكا، ديري مغرفه تاع عسل سقي هكا كامل وخليهم يشربوا، ما تمسيهمش راهم سخونين. كي يبردوا قلعيهم، وان شاء الله كيما قلت لك تجيك وصفه شابه وبنينه. راهي الاخت جربتها بزاف، الاخوات جربوها ونجحوا فيها. نتمنى لك حتى انت التوفيق ديك تحكم الباذنجان تقسم الحبه اون وديرها في الفوغ يدخلها طياب. ديجا ملحتها وكي يدخلها طياب تخرطها من داك كي تفرجها، تخرطها من داك اللب وتخلطوا مع الفرomاج. واذا كان عندها، انا ماشي في غالب الاحيان ندير بيونداشي، هي البيونداشي تجي بنينه بالطبع، وتتخلطها مع لا فيونداشي والفرomاج، وتعاود تعمر دوك الفليكات هذوك، تعاود تعمرهم ودير لها لا صوص طوماط، ودير لها فروماج غابي وتدخلها الفوق. والله وصفه خفيفه وشابه ما شاء الله وصحيه وهايله. شكرا ان شاء الله. نتمنى لو غلاساج تاع لو سيتروني. هنا نحتاجو ان باكي دو سكر. هنايا تدي الاخت علبه، هنايا باش نعطيهم المقادير تاع لو غلاساج. هنايا العلبه تاع كي نقولوا تاع 750 قادره تطلي لنا حتى كي نقولوا تكلاصي لنا حتى 25 بياس. هنا الاخت دير الحساب تاعها. هنا ندو ان باكي دو سكر غلاس، انا عطيتها العبر تاع باكيه، ومن بعد هي تشوف شحال راهي دايره كاطو وتشوف لو غلاساج اللي غادي تحضره. هنا عندنا ان باكي دو سكر غلاس، علبه تاع 750. تشدي سيحيها دائما توجور، باسكو السكر غلاس دائما يديروا الكتل هذوك ويجينا ماشي شباب في لو غلاساج. هنايا كي نبغوا دائما نديروا لو غلاساج نسيحوه على ديرنيير مينوت، ما نسيحوش ونخلوه. هنا تسيح لو سكر غلاس تاعها، وراكي محضره الحليب. هنا الحليب الكميه تاع الحليب ما نقدرش نقول لك شحال، راكي تخلطي غير بشويه، باسكو السكر عند ساعه غير يمسوا سوائل يدوب بسرعه. هنا الاخت كي تشد الحليب غير بشويه، ما تزربش في الحليب، راكي تخلطي بشويه حتى تحصلي على عجينه امبول. لازم تكون عندك امبول تاع عجين من السكر اللي خدمناه. هنايا وخريها خليها في لو سالادي تاعك، ونحضروا نص مغرفه تاع قهوه تاع ملون ابيض كولورون بلون، وراكي محضره العصير تاع القارص. حتى العصير تاع القارص ما نطيقش نقول لك شحال. هنا راكي محضره العصير ومصفياته بالطبع، ما تخليش كي نقولوا فيها دوك الحبيبات تاع القارص، وراكي تحلي في هذيك لابول بالقارص بلو جو دو سيترون حتى تحصلي على ان غلاساج. هنايا كي تبداي تحلي فيها ما تنسايش ديري لو كولورون ليكستري تاع القارص. هنايا كاين متواجد بلون ليكستري دو سيترون بلون، وكاين ليكستري دو سيترون جون ذوق ولون او ميم طون. هذاك دي منه نص مغرفه ولا مغرفه الحسب ما كي نقولوا يتلون لك لو غلاساج. وهنا ما نقول لكم دائما كي نديروا هذاك لو كولورون بلون زعما نتحصلوا على ان غلاساج ما يكونش فونسي بزاف، باسكو رانا دايرين لو كولورون بلون. ديري خلطي الطلا تاعك خلاص، هذا هو حتى اللي تحصلي على ان غلاساج. اخت كل وحده تعرف كيفاش ما يكونش سايح بزاف وما يكونش ثقيل بزاف. وطلي الحبات تاعك، احسن نخليها هكاك ما ديريلهاش الزيت تاع السيليكون. مع راهي السخانه دروك خليها اللي تاع المول تاع السيليكون ديريها غير هكا، دوبي الشوكولا تاعك في البان ماغي وديريها غير هكا. طلي لي سيليكون تاعك شايله، ما ديريش اون كوش وحده، ديري دو كوش حتى ل 3 كوش حتى ل 3. مادام سمحي لي ندير لا بروميير كوش حتى تبرد، ندير لا دوزيام كوش بيان سور لا ما تطيقيش ديري اون ميم طون. ديري لا بروميير كوش وخليها تبرد اون فين كوش، وتزيدي لا دوزيام، وإلا شتيها ما كي نقولوا رقيقه زيدي لا تروازيام، باسكو نعرفوا السخانه كي نقولوا كي ديري الحش وعند ساعه دوبلك
هنا باش تيفيتي هذاك بزاف لي مول تاع الشوكولا كي يديروا غير كي نقولوا دو كوش ويكونوا رقاق، كي يديروا لا فارس غادي تذوب لهم باسكو سخانه راهي. وما ديريش الزيت هنا، ما ديريش الزيت، ديريها وحدها. غير وحدها. غير وحدها في البان ماغي ونديرها ديريكتومون في البان ماغي. وهنا فاني كي نقول لك معلومه، ما تخليش الشوكولا بزاف فوق النار. هنا كي ديري الشوكولا تاعك فوق النار خليها بعديها مسافه، ديري مسافه بين الماء والزلافه اللي راكي دايره فيها الشوكولا تذوب. صح. وكي تشوفيها بدات تذوب نحيها من فوق البان ماغي وذوبيها اور دو فو خارج النار، باش ما باسكو الشوكولا كي تحمى بزاف تولي لك يابسه. صح داكور. ولا شتيها دابت لك بزاف وشتيها سخونه بزاف، برديها بان مورسو شوكولا واحد اخر. صحيح. ديري مورسو اللي ما يكونش دايب كاع، دخليه فيها وبداي تذوبي فيها هكا، تذوب غير في بعضها بعض وترجع لا تمبيراتور مليحه. صحيح. هذه هي ميرسي مدام، الله يحفظك. شكرا.